الأشخاص اختاروا أنهم يكسبوا سيارات تعود تاريخ صناعتها إلى بدايات القرن الماضي. وتاريخ بالنسبة لمولاها. شاركت هذه السيارة في الحرب إبان الاستعمار الفرنسي، ولما نالت الجزائر استقلالها أصبحت ملكا لوالد عم السعيد، وهذا الأخير ورثها عنه بعد وفاته، وبقي محافظا عليها كإرث تاريخي يرويه لأولاده وأحفاده. Ça fait plaisir surtout طوموبيل قديمة، دوك حتى لامبورغيني حتى طوموبيل قديمة، surtout طوموبيل قديمة. انا جيب لي 2016 ما نبدلكش. كاين يضرب عام، كاين عامين، كاين يضرب 3 سنين هو يريباري هو يطبل. كاين تاع باباه، كاين تاع جدو، كما يحكي لك، كاين اللي عنده، كاين ما عباش تغنيه تعطي مال الدنيا ما يعطيها لك. ريبورتاج يغوص في تاريخ وعبق الألفية الماضية مع هواة وعشاق السيارات العتيقة، تشاهدونه في الأوقات التالية.